واش الاخوان، صباح الخير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. تحياتي للجميع. كيف ما كيعرف الجميع انا في تونس ان شاء الله غادي نبدا الفلوغات مع هذه الدوله هذه الزوينه اللي عجبتني، اللي بديت منها. ان شاء الله غادي تعجبكم حتى نتوما ان شاء الله ربنا الكريم، واللي جا ليها راه غادي يعرفها بلا راه زوينه. اليوم ان شاء الله بيكون اول فلوغ اللي غادي نشد الرحله من لوطيل فين سكنت الى جامع الزيتونه. واللي ما كيعرفش جامع الزيتونه بيتلقى قليل الناس اللي ما كيعرفوش. بالنسبه للناس اللي قارين التاريخ راه بيكونوا عارفين جامع الزيتونه او مسجد الزيتونه. هو ثاني اقدم مسجد في تونس، واحد المعلمه تاريخيه اللي واعره بزاف. خليونا نستكشفوها اليوم ونستكشفوا المدينه القديمه ديال تونس، وشكرا لكم. بالنسبه للناس الاخوه اللي كيسولوني على تونس وشنو هما الاجراءات وكيفاش وشحال نجيب معايا الفلوس وكذا، الله يجزيكم بخير. دخلوا للانستغرام عندي او انا في القناه تاع اليوتيوب، تواصلوا معايا راه غادي نجاوبكم في اي وقت، ما كاينش مشكل. تشاو، الله يسهل الجميع. بقاو معنا. واش الاخوان، صباحكم مبروك. دابا خرجت من لوطيل، غادي نشد هاد الشارع هذا باش نمشي ان شاء الله للمسجد تاع الزيتونه، نشد طاكسي. دابا غادي نخرجوا لشارع محمد الخامس، واحد الشارع سميتو شارع محمد الخامس، باش نشد طاكسي باش نمشي لمسجد الزيتونه. هو اللي يبان ليا في الماب قريب شويه. هذا هو شارع محمد الخامس على اليسار. ليا الان كل محطوطين في منتجدات ما شفناش هذا. ما يخرجوش من الديار خليفه قاعدين والله قاعدين يسوقوا بهذه خليفه. راه شوف انا شوف الشهادات نستمعوا العباد نتواضعوا شويه. هذا الشهادات قال لك معناها السلام عليكم الاخوان. دابا حنا وصلنا المدينه القديمه ديال تونس. عرفتوا لا شبات لي هذه المدينه هذه؟ شبات لي المدينه تاع الصويره تماما. اللي مشى للصويره غادي يشوف هذا المنظر هذا. وصلنا الاخوان. كاين سي دوماج ما عندناش الزهر. المسجد ساد، تيتحل مع 2:30 بتوقيت تونس وكيتسد مع 3:30. صافي هذا هو البروغرام اللي ولاو دايرين ليه هنايا. دابا غادي نمشي ناخذ شي قهوه ان شاء الله حتى توصل 2:30. دابا 10 تقريبا، 10 وشي حاجه. هادشي اللي كاين. كمان لك المخرج. هاي عرفته ولا؟ نعم، محمد السادس. شنو سميت هذا؟ هنتاتي. هنتاتي. اسمه جامع هذا هنتاتي. مسجد الزيتونه. الزيتونه معروف عاد في العالم. نعم هذا تسمعوا عارف. هذا به. الثاني اكبر مسجد في تونس. هذا تسمعوا به. وهذا هذاك جامع القصبه. جامع القصبة. وهذا جامع الهنتاتي. هنتاتي. غنوصل ان شاء الله للدار ونوريكم جميع الكادوات اللي شريت لما للدار واللي شريت ليا انا، ونوريكم الاثمنه ديالهم. دابا ان شاء الله غادي نمشيو نتغداو واحد الغدا زوين وغادي تعرفوه ان شاء الله وغادي تشوفوه معنا. دخلت لواحد الساحه ديال واحد المسجد هنايا، هما 3 المساجد كبار كاملين قدام. كاين هذا حتى هو، المهم قدام حتى هما. باغي نشوف السميه ديالو. جامع يوسف داي. جامع يوسف داي، الله يبارك. زوين ما فيهش.
تبارك الله. بالنسبه لاخوان واحد الحاجه سولون عليها الناس هنا في تونس، هنا العمله طاحت دابا مؤخرا، طاحت المعيشه رخيصه بزاف، كل شيء ما تسولنيش على شي حاجه ابتداء من داكشي اللي بغيتي تحتاج رخيص، يعني ترونسبور، فندق، ماكله، كل شيء رخيص. مثلا غير دابا حاليا تقديت واحد قرعه الماء 3 دراهم مغربيه، دايره في المغرب 6 دراهم، السومه ديالها هنا في تونس 3 دراهم مغربيه، يعني 6 دراهم بتشري لك 2 قراعي ديال الماء هنايا. هادشي اللي كاين، الله يعاونكم. غادي نحاول مره نعطيكم معلومات على هنايا، اما احسن واش المغرب ولا تونس بدون مقارنات، ولكن شي حوايج شفتهم فهمتي، شفتهم بعينيا وتكلمت مع الناس فيهم هنا في تونس. هنا الطب احسن بالنسبه للمواطن، الطب احسن من المغرب. فاش في لي سيرفيس، ماشي تنقول لك طبيب تونسي احسن من طبيب مغربي، لا، المستشفيات كيف كيتخدم المريض التونسي ماشي كيف كيتخدم المريض المغربي. المريض المغربي كيتخدم في جيبه فقط. اسكت. مكتوبة على الحظ السعيد، وفيها ذيك النجمة والهلال تاع تونس والجزائر وتركيا. نعم. هذا اخر باي هو في تونس، هو هذا محمد لامين باشا باي. محمد لامين باشا باي، الفرش هذاك السر نتاعو نتاع هذا تونسي. هذا لا، هذوما اصلهم اتراك. اصلهم اتراك. هذا اللي حكموا تسمع بهم البايات عثمانيين، حكموا في تونس والجزائر وتركيا قبل. نعم. هذوما البلدان اللي حكموا فيهم. احمد باشا باي الثاني. هاي هذوما البايات 19 باي. 19. هاي وكان متزوج ب4 نساء، كل مرة يحطها في قصر. ايوه. هذه دار من الديار نتاعو، تو تحولت ولات تابعه الدوله، ولو يعملوا فيها معرض الصناعات التقليديه، معرض الزربيه باليد هذا السرير بتاعه ايضا نتاعو هو هذا. هذا ما يتحركش، يبقى كيما هو. دابا طلعت لهاد القهوه هادي اللي كتطلع على طراس الفوق ان شاء الله. هذه الطبقه الثانيه فيها، باقي الطبقه الاخرى تيبان والو من هنا سميتها. كاين هنا هاد التصويرات ديال الحبيب بورقيبه، الرئيس التونسي السابق، سابق السابقين، مع رؤساء مع ملوك. هو هذا. غنطلع ان شاء الله ناخذ قهوه في لاطيراس، نوريكم شي حاجه شريتها، ونجلس ندير واحد القهوه ان شاء الله بين ما يتفتح المسجد، تحل مع 2:30. بس دابا الاخوان تنسلك في المدينه القديمه، لقيت واحد الكادو شديتو زوين ان شاء الله. دخلت لهاد القهوه في لاطيراس زوينه، داكشي بلدي، غير هو سميتو داكشي متقارب متشابه بين المغرب وتونس تقريبا، بحال كتحس براسك جالس في ورزازات ولا ساكورا ولا تينغير. هادشي اللي كاين. نجلسو هنايا نشوفو القهوه بشحال هنايا، باينه غاليه ولكن غادي نجلسو هنا تفتح الجامع صافي.